انا نابلوديها في الدايركتوري ديال السيت ديالنا بور يوزاج مثلا ميديا ولا بور انتيغراسيون ديال في لو سيت. دونك رابيدمون دونك غنحتاجو الفوتوشوب. فوالا نحلو دونك فيشي نوفو. دونك نفتحو نمشيو للفيشي نفتحو ليماج ديالنا. دونك بيان سور باغ اكزومبل غناخدو اون ايماج او هازار، نو ماشي او هازار ولكن بلوتو اللي غتكون ماخوذه من الانترنت عندها واحد لا ديمونسيون كيلكونك. داكور هذا باقي بلا مصغر مثلا. داكور نو كاعتي كبير كاعتي بلوتو صغير. الوغ غادي نمشيو سيدي نمشيو للريبوزيتوري ديالنا. نمشيو للريبوزيتوري ديالنا. داكور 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 تسمعوا ليا. فوالا اون ايماج غادي نمشيو مثلا ناخدو اون ايماج اللي كيما كتشوفوا لا ديمونسيون ديالها في العرض على الطول بلوس لو بوا. الوغ نفتحوها لو طون اللي تشارجا تري بيان. دونك هنا غادي نمشيو باغ اكزومبل ايماج سايز غير باش نعرفو لوبتيميزاسيون ديالها. دونك هنا العرض ديالها هذا الطول. نورمالمون هاد لا ريزوليسيون هادي 300 كيكون بالنسبه لي زيماج اللي ديستينا باش يتحطوا في دي فلاير ولا في دي كارت فيزيت ولا في دي بانو بوبليسيتا نورمالمون اللي غادي يخرجوا لامبريسيون على الطبيعي. ولكن حنا ملي كنبغي نخدموا اون ايماج اللي بغات تكون تحط في ان سيت ويب نورمالمون كيخدموا ريزوليسيون ديال 72. دونك كيما لاحظتوا 300 هنا ردوا البال الديمونسيون هنا ردوا البال ملي غادي نبدل لا ريزوليسيون هنا ردات 72 اوتوماتيكمون حتى هنا كتبدل واوتوماتيكمون حتى لو بوا داهو تيتبدل. الوغ هنا غندير لها 72. فوالا دونك انا رجعت 1332 على بريسك 900 ولو بوا ديالها حتى هو اوبتيميزا تري بيان. دونك هنا غنفاليديو هاد لو شونجمون هو الاول. تري بيان دونك كونترول بلس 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 بالنسبه للفوتوشوب ولا بوم بلس بالنسبه للماك. داكوغ باش نكبروها باش نوصلو لا طاي هنا ديال 100%. دونك عندي واحد كونترول بلس عاوتاني. فوالا هذا هي لا طاي اكزاكت ريال ديالها في بيسي. دونك غادي نرجع ايماج سايز ديالها وهنا جو بو انترفينير ديريكتومون على لا ديمونسيون ديالها. نقدر نعطيها باغ اكزومبل 1000. كترد البال انه اشاك فوا فاش كنبدل العرض اوتوماتيكمون تياخد ليا اون كونسيديراسيون الطول ديالها باش لا بروبورسيون تكون اكزاكت. و ميم طون زدنا من 3.43 ميغا ل 1 تقريبا بريسك 2 ميغا. تري بيان ندير لها حنا مثلا بيسكو لي زيماج عندنا حنا في السيت تيمشيو من 950 دونك نمشيو ل 950. تري بيان هنا غادي نفاليدي هاد لو شونجمون عاوتاني. تري بيان وكما ترد البال حنا دابا 100% لو بوا ها هو 1.74. هذا هي لا ديمونسيون ريال. تري بيان دابا هنا وصلنا لواحد المرحله اللي مهمه بزاف اللي هي غادي نسجلو حنا هاد ليماج باش تكون اوبتيميزي باش تحط في ان سيت ويب. دونك هنا غادي نمشي للفايل ولا فيشي وغادي نمشي لسيف فور ويب ولا اونغويستري بور لو ويب وغادي نكليكي عليه. داكوغ هنا تيعطيني بار ديفو 4 فينيات. هاد لا فينيات الاولى كما كتشوف هنايا هادي لوريجينال اللي حنا خدامين عليها اكشوالمون. هنا عطاني فوتوشوب اوتوماتيكمون واحد الكاليتي ديال 60% ونزل ليا لو بوا ديالها. وهنا كتشوف الا كان عندي ان موديم نورمالمون حنا مابقيناش كنخدمو بلي موديم ولكن الا عندك ان موديم اللي عنده ان دي بي تري فابل هاد ليماج هادي بهاد لو بوا هذا غتاخد 13 سكوند. ولكن حنا اون ا دي اس ال دونك عطاني ان دوزيام شوا اللي هو 30% دو كاليتي بارابور لوريجينال اللي لو بوا ديالها فريمون مزيان. ولكن هانتوما كتردوا البال غنشوفوا لا كاليتي ديال ليماج كيفاش كتبدل. هادي لوريجينال شوف او نيفو ديال العين وديال لي ديتاي. دونك ما حد كنقص في لو بوا وكنقص في الكاليتي ما حد ليماج لا نيت تي ديالها كتنقص كنفقد لا بوتي ديال ليماج. دونك هنا خصني نلقى اون ايكواسيون اللي ما بين لا كاليتي ديال ليماج وما بين لو بوا ديالها وما بين لا ديمونسيون. داكوغ حنا اصلا اللي حنا خدمنا 950 على 641. داكوغ هنا نقدر نرجع لهادي اللي عندي كاليتي موين ونقدر نزيد مازال نوبتيميزيها. يعني هنا كنزيد نبيرسوناليزي لا كاليتي. نقدر نعطيها باغ اكزومبل 70.
دونك هنا بلوتو 50. دونك هنا دونك ما بعدناش بزاف على لا كاليتي. باغ كونطخ نقصنا لو بوا، كانت عندنا 850 فيرغول، دابا ولات عندنا 50. تري بيان. دونك غنحتفظوا بهادي وغنمشي ندير ليه سيف. دونك هنا غادي نمشي انا نحط ان تيست فيشي طومبورير وغادي نسميها ايماج تيست ونسجلها. تري بيان. داكور. دونك هادي نرجع ندير ليها كونترول، نرجع للاصل ديال ليماج. دونك هادي لا ريزوليسيون نورمال. تري بيان. خرج من هنا وغادي نمشي للفيشي ديالي نورمالمون الفيشي طومبورير وغادي نجيب نتيستي. معرفتش اش تحلو لي كاملين، جو كخوا كانوا مسيليكسيونين. دونك هادي حتى سيت اون ايرور هادي. تري بيان. واخا نرجعو للبيرو اون فوا لا فوا ابخي. تري بيان. رجعنا حنا للبيرو. بزاف سد. سمحولي على هاد العطب التقني. تري بيان. دونك هنا نمشيو فيشي طومبورير. دونك ليماج ديال لي تيست هاهي كما كتشوفو. دونك لو بوا 52. داكور. ولي اون تران دو كالكولي لا ريزوليسيون ديالها. نورمال غتكون 950 على 600 اي كالك. دونك حنا دزناه من الاصل من 49 ميغا 52 كيلو. دونك هنا ولات اوبتيمال باش نقدر نخدم بها. دونك هادي لا بروسيدور اون جينيرال باش توبتيميزي اون ايماج. enfin optimiser c'est un gros mot mais quand même optimiser une image باش دوزها تخدم بها في الويب. c'est la plus facile des méthodes اللي كاينه pour l'instant. voilà c'est tout.